السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة توب تيم، أهلا بكم. عمرو أديب يفقد عقله بعد فوز الأهلي على الداخلية بكأس مصر. هما مش بيلعبوا قدامنا كده ليه؟ شاهد ماذا قال. بس قبل ما ندخل في تفاصيل الخبر، لو انت أهلاوي أصيل اضغط لايك واشترك في القناة لنرى كم عدد محبي النادي الأهلي. بعد انتهاء مباراة الأهلي والداخلية بكأس مصر واللي انتهت بفوز الأهلي، صرح الإعلامي الزملكاوي عمرو أديب مصدوم وقال الأهلي فاز على الداخلية في الكاس وشكلهم كده رايحين في سكة الزمالك. الأهلي مش بيلعب مع فرق الدوري بنفس الشراسة اللي بيلعب بيها قدام الزمالك. الأهلي قدام الداخلية تحس إنهم بيتدربوا في مجرد تدريب وبيلعبوا براحتهم قوي وفي بطء كبير جوه الملعب. تعال اقول لهم كده بكره هتلعبوا مع الزمالك، هتلاقي الاهلي عامل زي مانشستر سيتي في الملعب وبيبقوا حنينين على باقي فرق الدوري. بس انا ليا سؤال، هو الاهلي محتاج لعيبه يا جماعه؟ كل يوم اسمع توقيع لاعب للاهلي، لاعب برازيلي ولاعب مغربي. هو الاهلي ناوي ياخد كاس العالم للانديه ولا ايه يا جماعه؟ في النهايه لو حابب يوصل لك كل اخبار الكوره ما تنساش تضغط لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل، دعما منك للقناة وكمان علشان يوصلك منا كل جديد.